لو عملتِ زي ما أنا هاقول لِك كده بالضبط، عايزة أقول لِك هتبقي مستعدة لأكبر وأفخم عزومة تيجي لِك في رمضان من غير ما تشيلي همّها خالص. تابعي معايا الفيديو عشان أقول لِك إزاي تكوني مستعدة لأكبر عزومة. معايا بقى هنا شوية من البصل كده، هابتدي أضربهم في الكبة، وأنا كنت ضاربة دور قبل ده عشان ما أطوّلش بس عليكم الوقت، وهابتدي إن أنا أضربه كده كويس جدًا في الكبة، وأخلّص بقى حاجة، حاجة. دي طماطم متقطّعة ومغسولة طبعًا، معايا واحد فلفل كُبّي، ومعايا واحد فلفل spicy. الspicy ما تقلقوش مش هيدّيني spicy جامد over لأ، ده هيدّيني بس taste بسيط حلو أوي. هاحط بقى الطماطم والفلفل بقى وكل حاجة، وابتدي إن أنا آخُدها ضربة حلوة كده في الكبة، والفلفل أهو باقطّعه بالشكل ده، خلّي بالكم بس على إيديكم أهم حاجة. وابتدي إن أنا أضربهم و عشان أنزل بيهم على البصل هاقول لكم خطوة، خطوة دلوقتي هنعمل إيه، بس تابعوني لآخر الفيديو بجد هتستفيدوا جدًا، خصوصًا لو أنتِ لسه عروسة جديدة أو بنوتة بتدخلي المطبخ. هنا بقى الخضرة بقدونس على شبت على كزبرة، نعناع، شايفين بقى غسلاها كويس جدًا ومنشفاها، هابتدي بقى إن أنا آخد الأوراق بتاعتها والشبت آخد الحاجات بتاعته كده، وابتدي إن أنا يا إما في المرحلة دي حابين إن إحنا نقطّعه بالسكينة ونستخدمه على هذا الأساس تمام ما فيش مشكلة، حابين نضربه في الكبة أوكي. هاخد هنا النعناع باخد الأوراق بتاعته بس، الأوراق اللي هي من فوق دي باخدها، ما باخدش اللي هي العروق دي ما باخدهاش عشان دي بتمرّر معايا. وهابتدي أنا بقى هنا هاضربهم في الكبة، باحط بقى شوية زيت كده حلوين على النار، وابتدي إن أنا أنزل بيهم بكمية البصل بتاعتي، وأقلّب فيه لحد ما يبتدي إن هو يصفر معايا وياخد لون، باحط زيت عشان يبقى مفرفر كده ومفلفل. هنا أخد لون معايا، ابتدى إن هو بقى يصفر ويدبل كده، هانزل عليه بمعلقة كده من التوم، وهانزل عليه كمان بمعلقة من هريسة الشطة. عايزة أقول لكم التوم وهريسة الشطة بيخلّوا التيست بتاع المحشي في حتة تانية. هانزل بقى بالطماطم اللي أنا ضربتها، وأنا باحب أنزل بيها كده قطع مضروبة وهي بتنزّل مَيّتها كده زي ما أنتم شايفين. هابتدي بقى إن أنا أفضل أقلّب فيها وأسيبها تغلي على النار لحد ما تنطر الزيت بتاعها كده زي ما أنتم شايفين. هانزل بقى بالبهارات بتاعتي ملح وكمون وكزبرة وفلفل أسود ورشة من القرفة. عايزة أقول لكم التيست بيبقى تحفة، وابتدي إن أنا أقلّبهم كده في المرحلة دي، باحط البهارات آخر حاجة خالص، واطفّي عليها النار واسيبها بقى إن هي تهدى تمامًا. هنا بُصّوا في المرحلة دي هي بردت تمامًا، بانزل عليها بقى بالخضرة بتاعتي. ليه ما بانزلش بيها وهي سخنة؟ عشان تفضل فريش وخضرا ومحتفظة بالقوام بتاعها كده، خصوصًا إن أنا لسه هاحطها في الفريزر. ابتدي إن أنا أقلّب، شايفين بقى عاملة إزاي؟ تحفة. وعايزة أقول لكم الريحة بتاعتها خطيرة، جربوها بجد بالطريقة دي وبالتريكات اللي أنا قُلت عليها دي، هتاكلوا أحلى خلطة محشي. كل اللي هييجي ياكلها هيقول لِك في taste كده فيها مش مفهوم هو جاي منين. هو بقى دي الخطوات اللي أنا باقول لكم عليها، وبجد هتبقي مستعدة أي وقت إن أنتِ تعملي أفخم عزومة زي ما قُلت لكم. خلاص بقى ابتدي إن أنا أجيب أكياس وأحطها فيها حسب الكمية اللي أنتِ بتستخدميها، تمام، بتقعد في الفريزر بالشهور. أي وقت عايزين تعملوا محشي هتطلّعوا الكيس على طول إن هو يفُك، ونحطه بقى في مصفى يصفّي المَيّة بتاعته واستخدمه على طول. عايزة أقول لكم القصة دي أنا مجرّباها من سنين، بتنقذني جدًا وبجد هتنقذكم جدًا في رمضان، خصوصًا إن هو جاي في وقت دراسة، حبيتوا تاكلوا محشي أي وقت هيبقى سهل عليكم. هابتدي بقى إن أنا أحفظها بالشكل ده وأفرّغ منها الهوا، وحابين بقى لمّا تيجوا تستخدموها تزوّدوا عليها مثلًا طماطماية، شوية خضرة، بصلاية، حابين تستخدموها كده اللي يعجبكم. وأوعدكم هتاكلوا أحلى خلطة محشي متفرّزة في حياتكم، ومستنية آرائكم.